السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار السيارات اليوم 28 جوان 2021. خوتي جبنا لكم السيارات اللي وضعتونا في التعليق. خوتي اللي خصته أي سيارة اكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. 207 Allure l'année 2012، الطاقة مازوطة، المحرك 1.4، 70 chevaux، ماشية 206,000، carte grise صافية. السعر مولاها راه يقول 122 مليون prix fixe. خوتي السيارة عطاولو 115 مليون، موجودة في الجزائر العاشور. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. Polo Silver l'année 2012، الطاقة بنزين، محرك 1.4، 75 chevaux، علبة سرعة اوتوماتيك، ماشية 272,000، اللون أسود، carte grise صافية. السعر مولاها راه يقول 142 مليون قابل للتفاوض. خوتي السيارة موجودة في باب الواد. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. ميتسوبيشي 2017، الطاقة مازوت، ماشية 210,000، اللون رمادي، carte grise صافية. خاوتي هاد السيارة نظيفة ما فيهاش صبيغة، عطاولو 295 مليون، موجودة في ورقلة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. إيبيزا 2013، طاقة بنزين، محرك 1.4، 75 chevaux، ماشية 208,000. خوتي السيارة فيها pare-chocs plus capot محطوطين نفس اللون. خوتي السيارة عطاولو 146 مليون، موجودة في برج بوعريريج. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. إيبيزا 2014، طاقة بنزين، المحرك 1.4، 85 chevaux، ماشية 104,000، carte grise صافية. خاوتي السيارة فيها petit froid sur l'aile، صبيغة double zéro، عطاولو 178 مليون. خاوتي السيارة موجودة في الجزائر. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. 208 2014، طاقة بنزين، محرك 1.92 chevaux، ماشية 118,000، اللون رمادي، carte grise صافية. خوتي السيارة فيها باب و pare-chocs avant، عطاولو 119 مليون. خوتي السيارة موجودة في تيبازا بوهارون. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 208 Allure، l'année 2013، طاقة مازوت، المحرك 1.6، 92 chevaux، ماشية 162 ألف، carte grise صافية، صبيغة double zéro. خوتي السيارة فيها شوية à froid. السعر مولاها راه يقول 162 مليون، prix fixe. خوتي السيارة موجودة في عنابة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Symbol 2016، طاقة بنزين، محرك 1.2، 75 chevaux، ماشية 92، في اللون رمادي، carte grise صافية. خوتي السيارة la toute، الصبيغة فيها نصف la malle و raccord في الباب arrière، الباسينة صافية، الموتور 10/10، suspension 10/10. خوتي السيارة عطاولو 155 مليون، موجودة في بومرداس 14. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Chevrolet Aveo، l'année 2011، طاقة غاز، المحرك 1.5، 85 chevaux، ماشية 297 ألف، carte grise صافية. خوتي هذه السيارة عطاولو 98 مليون، موجودة في قسنطينة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Chevrolet 2007، الطاقة بنزين، محرك 1.5، 85 chevaux، ماشية 355 ألف، carte grise صافية. خوتي السيارة اللون ألمنيوم، سيارة base clim، عطاولو 82 مليون، موجودة في قسنطينة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.